صدق الله. يا ربي بارك لنا في هالشهر الكريم واهدينا مصطفى على الصوم والصلاة. قلت لك يما ايوه اقول لك انا دا صوم اليوم قاعدين بالسحور خوش صح. وانت مو موصل؟ ايش فيك اصوم؟ ما لك شغله بس قاعدين ما يخالف. عليك الله بس قاعدين مو تشلع قلبي. ما اشلع قلبك بس قاعدين بالسحور اليوم ما يخالف. خوش ما يخالف. هاي صراحه اروح انام مو تخليني نايم روح يا نام. حرام روح. حرام عليك والله ما عليك روح. خوش ما يخالف. خذ قلبك هاي معطيني حبه يلا انا راح اروح انام يلا يا مر. مصطفى يما قوم. مصطفى قوم. هاي امي صار سحور؟ هاي قوم يلا. تدري جاي قاعدين بالسحور لحق البسوس مو تاكل السحور مع الصوم. لا يما صديق كذي أفضل. شغل رب العالمين على مديرك اللي انا قاعد عافية. هاي ما طيب لك. عارف سيدش والله هاي. بس ايش عجبك 24 ساعة كمان على ذول يسوون اكلات وهاي ما تعرف من يسوي سحر بس يما ما- بيغسلك ما عندنا مواد. ما عندك مواد اي مش قادر جاي تبني بيت ما عندك مواد لا جيب لنا مواد اسوي. الحمد لله. شنو يما شو ما اكلتي؟ والله ما بس اكل يصير عندي جالي. لا هو مبين عند الدجال راح يصير يا ربي الف الحمد لله والشكر يا رب ان شاء الله سحور شهي وافطار لذيذ الله. هذا الله عشان انا حاط شعور الله العظيم لما راح يشرب ماء راح يصير مساك. اي ما جاي يا ابي هم يلا شربت المويه تكفيني الباكر يماي عود قاعدين الصبح اصلي خوش ما يخالف بيه الساعة. الصبح بالتسعة يمشي بالعشرة ما يخالف. كله جاي اتغدى لو ما اتغدى اتريق لو ما اتريق بس انا جوعان بعد ما اقدر ابو الصعوب انا اريدك تتغدى يا ريت مبين جوعان ابو الصعوب. يلا مصطفى تعال اتغدى شوية اتغدى. اقول لك تلقى بطيخة روح شايفها. تقصد اكو بطيخ بالثلاجة؟ راح اتغدى احاول اصوم مباكر وبعد شوي خابر الشيخ اقول له هل البطيخ يفطر؟ بلكن يطلع من فطر البطيخ. زمت عليه الاسم اليوم انا اروح اقول لامي. حنجينا يماي روح شراج قوم صار الصلاة قومي يلا قومي
هيجي جنبيك قولي. ها؟ جنبيك. وانت شارب؟ ده نام ده نام. واحد يمشي صلاتي. هات هاي مالتك.